جبت بودرة الحك معي من الصين، وهلا مفهم خزاعة انه عنده دور الشحات، فجبت له كنزة ليلبسها ويغيرها. ف احضروا شو حاعمل فيه. أوه. سامحني يا خزاعة، سامحني. ساعة الحسم مراتك حاطالك سم في العصير. يلا بينا. الكنزة اللي مشلحة البسيط عليه. هلا لك شو بتعمل؟ بتصورنا انت من هنيك و اهلا. شو بحمد انا من جايب الكنزة؟ لك يلا يا زلمة، غسلينا واحد فيها براغيث هاي. لك لا لا يا زلمة، يلا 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 خزاعة بربك. لك يلا يا زلمة عندنا شغل. يعني جسمي كله يا خيي. لك هلا بتكون حسست من شيء. لك شو حسست فيها براغيث الكنزة؟ لك لا يا مش براغيث، ربك يا رب. لك اي يا رب، روح صلي على النبي يا خيي. لك يا خي بس يا عمو، شو بك؟ شو بك؟ ولا شو بك؟ لك يا اخي بس شو بك؟ على حك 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 ظهري ظهري ظهري. لا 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 كثير هيك، لا ظهري ظهري بحياة اهلك، تعال عليه عليه. لك شو بك؟ حك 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 الله. لا لا ما عجبيني جسمي يا خيي، شو صار لك؟ والنبي ما عجبيني، لا. طب لا عم تحكي الحق. يا جسمي جسمي. بدي برود، بدي ثلج خيي. شي حلو والله. شو؟ لا لا لا. ولا بس ولا حتشقف ظهرك بس. عطنا يا زلمة. اهلك بترجاك يا زلمة. لك فضحتنا، حشتك ظهرك ولا بالارض زفت يا زلمة. زفت ما زفت، انا حموت. بالمرة مبين. قوم بدور، قوم على السلامة. صراحة حطيت لك بودرة حك. احنا مزحنا معك مسحة يا زلمة. شو هالمسح هذا يا زلمة؟ يا لطيف الله. شو يا لطيف، حسس جسمي. مزحنا معك يا لطيف. يا خيي غسلني. يلا حغسلك روح. بدنا كلمة سامحتك عشان ما يكرهون العالم. الله يسامحك. الله يرضى عليك. طار طار اللي بعدها اخر.